السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حبيت نكمل لكم على الفيزا اللي حكينا عليهم الخطرة اللي فاتت. كنت أنا طرقت الفيزا تاع الإقامة الدائمة pour avoir une visa d'immigration. Qu'est-ce qu'il faut faire؟ كنت نسيت نقول لكم باللي كاين بالنسبه لا بروفانس تاع كيباك هنا لازم تكون كاينه لا سيليكسيون دو كيباك، يعني لازم كيباك تقبل قبل ما تقبل كندا لازم تقبل كيباك باش لا بيرسون هذه اللي دايره الفيزا، الانسان هذا اللي داير الطلب تاع الفيزا تاع ليميغراسيون تاع الاقامه الدائمه باش تقبلوا قبل كيباك قبل كندا اذا كان حاب باش يعيش في كيباك. هي كيباك هنايا معظم الاحيان اللي الناس اللي تجيها لهنايا سي دي جون فرانكوفون، يعني الناس اللي يحكوا بالفرنسيه. إذا كانوا يحكوا بالإنجليزية هي الحقيقة من الأحسن أنه يروحوا كما أوتاوا، يروحوا تورونتو، يروحوا لي بروفنس اللي يحكوا بالإنجليزية، خاطر مونريال كيباك اون جينيرال لا بروفنس دو كيباك هي كما نقولوا المقاطعه تاع كيباك فرانكوفونيه، هي بيلانغ اون توكا، هي يحكوا بالانجليزيه ثاني بصح فرنسيه كتير كتير، يعني لازم الانسان اللي يجي هنا لكيباك لازم يتعلم فرنسيه، لازم يكون يحكي فرنسيه، سينو راح يلقى صعوبه كبيره في ايجاد الشغل ولا حتى في الدراسه. هي الدراسه كاينه بالانجليزي بصح في الشغل والدراسه من الاحسن يكون الانسان يكون يتقن الفرنسيه ولا اوما عنده كما نقولوا احنا عنده انباز، عنده قاعده هكا يقدر يفهم كلش ومن بعد يدرس ولا يدرس. كاين هنا جمعيات كثيره اللي يعلموا فيها الناس باش يدرسوا الفرنسي. هذه بالنسبه للاقامه في كيباك. دونك كما قلت لكم لازم يعمل سيليكسيون تاع كيباك، sélection de Québec, c'est eux qui vont accepter au premier pour que tu peux avoir le visa d'immigration pour venir ici au Canada ou en général ici à Québec. D'accord, donc هذه هي. تاني حاجة اللي راح نطرق لها هي الفيزا نتاع فيزيتور، فيزا مؤقتة. دونك هي فيزيتور يعني نتاع الناس اللي جايين يشوفوا الأهل ويشوفوا لا فامي اون جينيرال، يكون عندهم صديق، يكون عندهم زوجة. هي زوجة مش هذه زوجة حاجة واحدة أخرى من بعد راح نطرق لها، بصح هي خاصة في الأهل، يعني مثلا الأب والأم والأخ ولاد الأخ ولاد العم. بعض المرات حتى كما نقولوا يكون هكا لا فامي بعيدة، يعني كما نقولوا هنايا لي كوزان ولاد الأخ ولاد العم يقدروا يجوا بعض المرات يقبلوهم. دونك هذه لازم تكون تعرف انسان هنا يعمل لك هيبرجمون. هذا ليبرجمون هذا الطلب هذه يبعثها لك، وكي يبعثها لك في البلد نتاعك تعمل مثلا لا دوموند، تعمل طلب باش تجي كفيزيتور هنايا. دونك هذا الطلب هذايا كي تعملوه هي فيه ثاني في اي بلد عندهم شروط، ومعظم الاحيان هما يقبلوا الناس اللي يكون واحد مثلا يكون ديجا خدام، خاصه في رجال ان جون هكايا وكلش، ماشي الاب والام، خاصه يكون الاخ الاخت ولد العم وكلش لازم يكون عنده مشروع في بلاده، لازم تكون عنده كما نقولوا حنا تكون عنده خدمه
تكون عندها حاجه اللي يقول لك باللي باش يقبلوا لك لازم يكونوا متاكدين باللي هذا الانسان جاي فريمون فيزيتور، جاي برك يطل، جاي برك يحوس هنايا، يشوف الاهل، يشوف الاقارب، ومن بعد يعاود يرجع لبلاده. هذه هي. حنا في الجزائر بعض المرات يعطوا على حساب الباسبور. باغ اكزومبل الباسبور انت درته جديد في 10 سنوات يقدروا يعطوك 10 سنوات، في 5 سنوات يعطوك 5 سنوات، سا ديبون على حساب الباسبور وعلى حساب لو كا تاع لا بيرسون. كيما قلت لكم من الاحسن يكون لا بيرسون تكون خدامه ولا خدام ولا عنده حاجه يعني فريمون كيما نقولوا حنا باش يجي لهنايا يقول لك ما يقعدش يعاود يرجع. هذه حاجه. استغفر الله. دونك فوالا، دونك كيما قلت لكم بالنسبه للفيزا فيزيتور هي فيزا مش صعيبه، فيزا سهله بزاف، وكيما لا كانت متوفره الشروط في الانسان هذاك على حسب البلد اكيد رايحين يقبلوه. لا بيرسون هذه تجي كي الانسان هذا يجي لهنا، كي يجي لهنايا اكيد رايح لا بروميير دو شوز يديرها هي انه كي يكون مع الاقارب وكلشي، اذا كان عنده ان بيرمي دو كوندوير كيما نقولوا حنا لو بيرمي دو كوندوير، اذا كان عنده تاع البلد تاعو عنده الحق حتى 6 شهور باش يسوق به. هذه حاجه. ثاني حاجه، اذا كان هنايا جا لكندا ما يقدرش يروح للماريكان مثلا، ولا يروح المقاطعات الاخرى مثلا اوتاوا تورونتو ايتو، بصح باش يروح الماريكان ولا لازم له فيزا، une autre visa de l'Amérique, de les États-Unis. Donc voilà, donc c'est ça pour ce qui la personne اللي تجي لهنايا كفيزيتور ما عندوش الحق يخدم، دونك ما لازم له يجي فيزيتور فريمون، يشوف الاهل، يشوف الاقارب، يشوف هدايا. ثاني حاجه ما عندوش الحق مثلا في الطبيب هنا اساسي بزاف الناس اللي ما على بالهمش. الطبيب في كندا غالي بزاف بالنسبه للانسان ما عندوش الاوراق. اذا كان واحد ما عندوش الاوراق مش كيما في فرنسا ولا في لوروب اون جينيرال عندك الطبيب مجاني اذا كنت فيزيتور. هنا لا، هنا اذا كنت فيزيتور لازمك دير اون اسيغونس. هاد لاسيغونس هاديه كي تعملها هاديه كيما نقولوا ضمان تاع لاسيغونس هادي تاع طبيه كيما نقولوا، باش اذا كان مثلا رحت شفت الطبيب ولا صرات لا قدر الله رحت لوبيتال ولا حاجه، هذاك الانسان هدايا لاسيغونس هي ترجع له. فوالا دونك الفا لاسيغي باسكو علاش؟ على خاطر كاين ناس جاو هنا ما عملوش لاسيغونس ولا سمح الله وقعت يعني انه مرض ولا دخل لوبيتال ولا يعني تقدر تكون هذاك الانسان اللي جابهم من البلاد اللي استقبلهم عنده هو راح يحصل راح يدفع مبالغ كبيره بزاف، فهمت؟ دونك الطبيب برك يقدر يوصل $250 دي فوا 180 جوسكا انتر 180 180 حتى $300. هذا بالنسبه للفيزيتا عند الطبيب. فوالا دونك كوا اوسي دونك حكينا على الطبيب، حكينا على الخروج، حكينا على الحقوق مثلا. اذا كان عندك اذا كان درت لاسيغونس دونك عندك كيما نقولوا راك كوفري tu as toute كما نقولوا une couverture générale à peu près pour avoir vraiment pour faire par exemple tes visites médicales ou bien tes traitements. Donc voilà, donc c'est ça à peu près بالنسبه للانسان فيزيتور. ماهيش حاجه كبيره بزاف. الناس بزاف يجوا لهنايا عجبهم. كاين الناس اللي يحبوا يجوا في الشتاء كما راكم تشوفوا اليوم راهي تصب ثلوج كبيره بزاف، صبت هذا الاسبوع هذه راهي تساقطت ثلوج بابوبخي واحد 40 50 سنتيمتر هذا الاسبوع هذايا. وراكم تشوفوا يعني
ماهيش حابسه الحاله. كندا عندها يعني امكانيات كبيره باش تنحي الثلوج، موالفين بهاد الطقس هذا. دونك فوالا. دونك حبيت هنا نوري لكم برك ناس في هاد البحيره. هاد البحيره كاين ناس لانها مجمده، وكاين ناس هنايا يعملوا الصيد على التل، على الجليد. هاك تشوفوا مجمده وراهم يعملوا دروك الصيد على الجليد، يصيدوا. عندهم هوايه هذه، يعني يجوا حتى وفي تكون ناقص 20 درجه، ناقص 18 درجه، يجوا لهنايا يحبوا يروحوا فوق البحيره هذه تكون مجمده، يعملوا دي تخو. ان شاء الله الخطره الجايه نجي نصور لكم هنايا تشوفوا كيفاش الناس هذوما عندهم هذه الهوايه تاع الصيد على الجليد، فوق الجليد. دونك بما انه البحيره سبحان الله يعني غارقه بزاف، والبحيره تجمد كومبليتمون. دونك ماهيش كومبليتمون كامل، بصح لا موتي تاعها. دونك يفون فيغ ان غران ترو، وهذاك ثقبه كبيره هكايا، وبهذاك في هذاك لو ترو هذاك يفون فيغ لور لا بيش دو بواسون. دونك هذه هي كيما راكم تشوفوا الحياه راهي كاينه. الناس راهي خارجه من الخدمه دروك، راهي الساعه راهي 4 4 donc les gens ils sortent, c'est les heures de pointe, donc tu vas trouver beaucoup de voitures, beaucoup de gens. c'est vrai كيما الثلج صعيب بزاف. دونك اليوم راه كاين ثلج ملتصق هكا شويه، il est collant un peu, donc il n'est pas sec, donc c'est un peu glissant. راكم تشوفوا السيارات كيفاش راهي تمشي بشويه. هنا في كندا عندنا في السيارات نعملوا لي بنو كيما نقولوا الاطارات تاع السياره. كاين اطارات تاع الشتاء، وكاين اطارات تاع الصيف تاع 4 سيزون، وكاين الاطارات سبيسيالمون تاع الشتاء. اذا هدايا فرد لازم يعني فريمون ديرها، سينون tu vas voir une contravention، يعني انت يعطوك بروسي الا ما درتهاش. دونك الاطارات هذه تحميك، لانه هنايا في زليق، كاين زليق بزاف. اللوطو كما نقولوا السيارات تزلق في وقت اللي يكون يصب الثلج ولا يكون جليد ولا حاجه. دونك من الاحسن تكون عامل لي بنو ديفير كما نقولوا حنايا، الاطارات تاع الشتاء تاع السياره. دونك هذه هي. دونك هنايا في الناس يمشوا خاصه في الشتاء، تلقى الناس بزاف يستعملوا السيارات ويستعملوا لو ترونسبور اون كومون كيما نقولوا هذا لي زوتوبوس. علاش؟ على خاطر البرد، دونك ما يتمشاوش بزاف في البرد وهذا. دونك يستعملوا بزاف لي ترونسبور اون كومون. كما كنت تشوفوا ها هو الاوتوبوس دوفون نو قدامنا، ولا يستعملوا سيارات. علاش تشوفوا الناس بزاف سيارات؟ كاين بزاف سيارات هنا، كاين انواع سيارات، الاغلبيه سيارات لي كات كات. هنا الناس تشري بزاف لي كات كات، باسكو لي كات كات لي كات باغ كات ولا لي بيك اب. لي بيك اب سي هذوك سيارات تاع كيما نقولوا حنا هي كوم كات باغ كات او ميم طون تاع الشغل، هكا تستعملها تخدم بيها وكلش. مي اغلبيه تاع الناس هنايا يشروا سيارات لي كات باغ كات، باسكو باش تساعدهم على الثلج وعلى المناخ اللي كاين هنا في كندا. دونك هذه هي فوالا. دونك كيما راكم تشوفوا الطريق ما كاش غاشي، ما كاش فيها الناس بزاف. كندا من الدول مش كيما امريكا، كندا ناقصين فيها العباد. هنايا ما كاش الناس بزاف. كاين كيما نقولوا ممكن الخطره الجايه نعطيكم اكزاكتومون كومبيان. ا مونريال هي لا فيل اللي فيها بزاف الناس دون لو كيبيك. يا مونريال هي اوسي شيربروك. دونك مي مونريال سي كيما نقولوا لا فيل هي اللي فيها بزاف الغاشي، فيها بزاف الناس. كاين دي فيل واحد اخرين، مثلا تروح لنوفو برونزويك. نوفو برونزويك هذه في الشمال، هذه ما فيهاش الغاشي كاع، فارغه بزاف
تلقى مثلا ديار خاص، تلقى مثلا خدمه ما كاينش بزاف. دونك هنا مونريال فيها الخدمه بلوس، سي بور سا الناس يجوا لهنا. كاين خدايم دون d'autres villes mais la ville la plus populaire واللي فيها بزاف الغاشي هي مونريال en général. ومن بعد تجي بعدها كيباك، après Nouveau-Brunswick, Sherbrooke plutôt. دونك فوالا، دونك سي تو. دونك حكيت لكم شويه وراني كيما نقولوا خديتكم معايا باش تشوفوا هذه الفرجه هذه تاع الثلوج اللي راهي تصب. حنا موالفين هنايا بالثلج هذا، موالفين نخرجوا حتى وتكون موان 20 موان 30 دي فوا موان 35 نخرجوا نقضوا، نعملوا لي كورس تاعنا، نعملوا ندرسوا، يعني ما يحبسناش الثلج، ما يحبسناش البرد. دونك هذه هي. انا راح نقول لكم السلام عليكم ونخليكم ان شاء الله في امان الله. السلام عليكم.